قسما بالله ما فينا خير. افرحوا. خلوا العالم تشوفه، خلوا العالم تشوف ايش قد الرياضة من ضغطه، من هذا لا تقولون اسمه، قولوا هذا. اجرم بنا الله يجرم. بعدين هذا وهم لعبوا ما لعبوا في الصيف يا ابو مبارك، هذوليك ما لعبوا في الصيف، شلون لو لعبوا في الصيف يا ابو مبارك؟ شلون لو راحوا الشرقية؟ ايه الحمد لله يا ابن الحلال، لو يلعبون الحين بجميع الفصول اهم شيء انها خسروا، هذا اهم شيء عندي انا، هذا اهم شيء يا ولد. اسمع يا ولد، والله اني عرقت اخر 10 دقائق، اعوذ بالله اعوذ بالله. ما تعشيت عشاء، ما تعشيت زي الناس. يخرب بيتكم، انا قمت من النوم على الهدف الثاني. ألف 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 ألف، قصدي عيدكم مبارك يا عيال، مبروك العيد عليكم. هذا السبت بطعم الخميس يا عيال، والله ولا بكره غياب، انا غايب والله. اني قايم على هدف ثورفيتش وهو يدف اللاعب يا ركان، وانه مو بهدف، قايم من النوم حسبي يا رجال مو بوقته، خله يحسب لنا هدف، ما عندنا الفريق يا شيخ. اللي يروح للبقاله ويشتري اغراض ويعطيه 500 لا ياخذ الباقي، يقول بمناسبة خسارة الهلال. اللي يسوي حادث ويصدم واحد عند الاشارة، ها ينزل يقول له مسامح، روح اليوم الهلال خسران، روح. ينصدم ولدك وتوديه المستشفى، تنازل على طول، ليه؟ وانت مبتسم، الهلال خسر. استانسوا، انبسطوا، افرحوا. اليوم تنازل عن اي شيء بحياتك. تفضل. السلام عليكم. خير اذا ما اعطينا هذا اليوم حقه يا مشاري. السلام عليكم ابو مبارك، مبروك للجميع. اعتقد اليوم انتصرت الجانب اللي كان دائما يطالب فيه اكثر الناس، انه جيبوا حكم قليل الاخطاء يخسر الهلال، هذا الطبيعي جدا وهذا اللي حصل، لذلك مبروك للجميع. والله سعيد جدا. خلي الاخوان يشاركون الفرح، نبغى الجميع يشارك هذا الفرح. مبارك ابو مبارك، والله كل رياضي شريف حتى لو انه يشجع ضمك اليوم حيكون سعيد. كل رياضي شريف اليوم في المملكة العربية السعودية وفي الخليج العربي وفي الوطن العربي وفي قارة آسيا سيكون سعيد اليوم. اليوم الجميع سعيد. أنا متأكد يا أبو مبارك الفرحة راح تشمل أخواننا في شرق آسيا، وحتجيك المقاطع، حتجيك بتشوف اليوم فرحة، ما هو بوطن، فرحة شعوب اليوم، فرحة أمة عربية وإسلامية وكل الأمم اليوم مبسوطة يا أبو مبارك. ولا لا حد يجيني الحين ويقول لي لأن الهلال ضاغطهم، لا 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 لا، لأن في كبت يا أبو مبارك، تعرف الكبت اللي قاعد يصير جراء أمور خارجة عن أمور خارج الملعب. لا تنكبنا تكفى، خلنا نفرح اليوم هذا، بكره انكبوني، بكره قولوا انتم بتقولون اليوم لا حد ينكبني، أبى استانس معاكم، الله يخليك، لا حد ينكبني يا بعد روحي، اليوم خلونا نستانس معاكم نفرح، بكره ينكبني ينكبني. نختم بحاجة بس أبو مبارك، إنه اللي خلى المشهد الرياضي اليوم كذا وخلى الشعب اليوم كله مبسوط، للأسف انهم يتحكمون في رياضتنا. نتمنى ان شاء الله انه في الفترات القادمة انه يكون في وضع افضل ويتحسن المنتخب وتتحسن الاندية كلها، ونشوف دوري في تنافس، ونشوف الجميع يرجع لوضعه الطبيعي، والدوري يرجع لوضعه الطبيعي، والكل يرجع للمنافسة. المنافسة الطبيعية ابو مبارك انك تشوف النصر ينافس والاتحاد ينافس والاهلي ينافس والشباب ينافس والقادسيه والاتفاق، كل الاندية تنافس وكل الاندية لها حق في المنافسة. المنافسة ما هي الفريق واحد، او خلينا نقول في من فرض هالمنافسه او فرض هالفريق السنوات الاخيرة على الكل. نتمنى ان شاء الله انه يعني يتعدل الوضع للاحسن، وان شاء الله انه من افراح لاتراح ان شاء الله، وان شاء الله حتى تستكمل هالسلسله بعد مباراة الخليج، نشوفها اسيويا وكاس ملك ودوري، ونشوف الكل مبسوط وسعيد. انا والله ما يفرق معي من يفوز، اتحاد، اهلي، نصر، اي فريق ما يفرق معي والله، لكن انا ابين لك حاله المواطن اليوم، حاله الشعب الرياضي كامل، الوسط الرياضي كامل، انه سعيد جدا سعيد جدا. وهذا الشيء ترى والله العظيم ما هو جراء صدفة، ولا هو جراء خلينا نقول يعني شيء جاي يعني جاي عابر، او ان الهلال فارض سطوته، لا، عده عوامل الواحد ما وده يتكلم عنها. عموما الف مبروك لكل رياضي شريف. و لا انتم مصرين تدخلون السجن يا ولد، يا ولد بالله تكفوا تكفوا. السلام الكلمات هذه، عليكم. الكلمات هذه لا ترى يجروني ننسى، انا عليه يا اخي. ابو يا سعد، شباب يا ابو دقيقة سعد، يا دقيقة، في شيء يلو مهم، في اهدى شيء مهم شوي يا ابو ابو فيصل سعد. قبل سلامك، خلاص في شيء يا مهم. مريض، يا مريض، يا مريض، انت دقيقة، دوبك في وجوب شيء له. مهم يا جماعة، في شيء مهم لازم نتكلم فيه. لا وش تنسون تبغى؟ مشاركة سالم الدوسري اليوم أساسي، لا إيه؟ تنسونه. يا الصبياني، الصبياني مسكين ما الحين خلى ولا يا دقة. عيال بسألكم سؤال، كم ميزانية الخليج؟ شوايتين. يا عيال في صوت ولا ما في؟ ميزانية الخليج 16 مليون يورو، ميزانية الهلال 243 يورو يا ابو ابو فيصل. فيصل، يا ابو مبارك. ولد ايش هذا ريمون يا الربع كادا؟ ابي الحق، احفظوا اسمه، احفظوا اسمه، إيه ترى لا ما هو طاب عقب هذا لا. هالمرة. احفظوه، احفظوا اسمه، احفظوا اسمه زين. قسما بالله يا العظيم هلا والله يا ابو فيصل يا محطة مشاري. الهلال للتاريخ. يا ابو احفظوا فيصل، صورته يا ابو مبارك، ابو صورته يمكن مشاري، الحكام، يغيرون اسمه، احفظوا صورته، ابو احفظوا مبارك، احفظ صورته. الحكام صورته، هذولا، صورته. الحكام ذولا من صفوة حكام أوروبا، ما هم حكام كوستاريكا والسلفادور ودول ما نعرف عنها إلا تجار، يعني تجار حشيش، يعني ما هم ما لهم في كرة القدم شيء. احنا أحيانا الفترة الأخيرة صرنا نشوف حكام من السلفادور وكوستاريكا وبنما ودول ما نعرفها في كرة القدم. يوم جابون حكم من حكام أوروبا اللي هم خلينا نقول حكام أوروبا الصفوة، شفنا الوضع الطبيعي المفروض اللي يصير، يعني هذا اللي صار اليوم الوضع الطبيعي ترى يا ابو مبارك. بس ما يحتاج يا ابو حبيبي، ابو سعد، ما يحتاج تكلم، دقيقة على الشرطة وجيت تاخذني. شو الو رايك يا الشرطة، مشاري؟ تعال. خلاص يا ابو سعد. مشاري حبيبي ابو سعد، والله خلاص يا ولد. أبو سعد، ما احنا فاضيين لك ابو سعد. مشاري، بما ان امس خسر كبير نفرح ابو الرياض، سعد الله يخليك. ما احنا فاضيين له. يعني امس خسر كبير الرياض واليوم خسر صغير الرياض. ما تدري يعني بالبلاوي اللي بكره تجيني يا ابو سعد الله يخليك. اهدى ابو سعد، بكره نبي الاتحاد يكملها. ها؟ بكره نبغى الاتحادين يكملونها. ما الله يكلم يمسيكم بالخير يا يا رب عيال. يكلمنا. بس مشاركة بالله بسيطة يا مشاري ابو اتحادية فيصل. بكره خلوكم مع، شوف يقول لك الموت مع الجماعة ارحم. ارمت يا اخي، خلك ميت يا اخي معانا، خربانة يا اتحاد، بس بكره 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 خربانة. تاريخية الصدارة، لن تقل الصدارة عن خربها 6 يا معانا ابو يا للجميع، مبارك. رجل. للجميع. تكفون بكره يا تاريخية لن الصدارة الاتحادية تقل عن بكره. للجميع 6 يا ابو بكره. مبارك، خذ العلم مني، يا بكره الله. اقسم اتحادية لن بالله ابو تقل عن فيصل 6 اليوم لو اهداف. يقولون تبي الجمس الاسود عند الباب لا اقول هاتوه. لا باقي تستاهلون يا يا عيال. مشاري، في كاس الملك ترى بندعسهم في كاس الملك، شوفوا يا بنجلدهم جلد. الربع، يا الربع بالله بس مشاركة بسيطة وبنزل. شوف، وإن خسر الهلال اليوم فتنام الأرض مبسوطة. احنا هذه مقولة أخذناها من الأهلي، بس اليوم نبغى نفرح. بس يعني نجينا لكلمة الحق، يعني الهلال وإن خسر اليوم صدقني راح يحقق بطولة الدوري، لأنه ما في أندية منافسة له. يا اخي الأهلي انت بعوص، تعبان، انت فاضيين لك، النصر احنا ما النصر نفكر بالدوري، النصر احنا عارفين تعبان موسمنا. وضعه. يا اخي نبي نستانس يا عبد يعني الله. نجينا كلمة يوه. الحق يا عيال، نجينا كلمة الحق، نجينا كلمة الحق، الهلال محقق يا البطولة اخي ذا حقه. البروست ذا ترى. دقيقة نزل يا اخي، يا احنا ولد هذول مشكلتنا ما يعرفون دحدر تبي يا يفرحون، رجال، والله ما تبي يعرفون دحدر يفرحون تبي يا اخي. لا ابو تكثر يا مبارك المتعة هذا ما يا اللي ما ماهر. يعرفون يذكرهم طويرقي يفرحون. بالصيام في يعقوب يوم العيد. الطويرقي اللي والله لا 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 ينكد العظيم. لا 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 عليك، لا اللي لا يذكرك لا لا باشياء ما لا تبي لا لا تذكرها. لا. شوف حقين يالو فرحانين، ما عندنا مشكلة، اتحادية فرحانين، نصر، الا الشبابيين هذا اكتشفنا يعني. هالفرع ذا اقسم بالله العظيم مع الاصل في توأمه مهما كان. اهدى يا اخي، ما احنا فاضيين لك يا اخي، نبي افرح نستانس. يا اخي، خلينا نستانس بعدين نكدنا. خسارة الهلال بالنسبة لي انا تعادل بطوله كذا. انا الهلال ذا انا ما ادني. خلي اليوم بستانس يا اخي، خلي يندق مسوي لي فيها بطل هو وسلسلتي ذي. فريق ميزانيته 23 ريال داق بريمونتادا. شو المسخره لليوم؟ اقسم بالله العظيم مسخروهم مسخرة. خليه يندعس، فاضيين حنا. رجل أنت ما قدرت. خلاص دارين السوالف ذي، دارين عن السوالف هذه، فكنا من شرك. هذا زي اللي يقول عندك استلام في عبد اول يوم العيد. الطويرقي راح اخوي لا للجاك نزله. تكثر وراح يا المتعة رجال، يا والله مشاري. يلا انك العظيم. منغبن على هزيمة اخوياك، تعلمن فيك طاقية متخفي بظهر اي الشباب. والله العظيم. والله إن قسما عشان ابو بالله، خليفة هنا موجود، بس اقسم حاشا يا بالله عيال. عارفك انما هو يا خبزيد يا عيال طويرقي، انبسطوا خبزيد انبسطوا يا انبسطوا رجال. انبسطوا، استانسوا. اي مالك فريق دخل، مدعوم بننبسط بدعم بدونك. غير طبيعي. جاء الخليج على قول ابو فيصل ب 23 ريال، اذاق طعم الخسارة الاولى. وحنا مشكلتنا اننا مكبرين الهلال، لا هو الخليج بيلعب مع اليوم اسد المباراة اليوم الجاية صح؟ صدقني بعطيه زي ما اعطاه بيمحطه الخليج ان ابو شاء الله فيصل. السد. طبعا خلى كلنا السد، حنا داعمين بنمحطه قبل للسد السد. القطري، النادي الاسيوي الكبير. وهو زعيم الاندية اي ابو فيصل الاسيوية. مباراتهم بالرياض ولا بقطر؟ مباراتهم اللي راحت وين كان؟ الظاهر بقطر. هذه الجاية اسيا. قطر. عشان كذا لاعبين بالشرقيه. إيه، خله باذن الله ان السد يفرمهم فرم ونرتاح. هنا فريق بطل خلاص. ترى يا اخي لا تشغلنا، مسوي لي فيها اقسم ترى ما في اندية منافسه. اليوم الخليج عراك امام الجميع تكتيكيا وكل شيء، خلاك كم ميزانية تتقدم، الخليج خلاك ابو فيصل؟ تستانس. يا رجال ابو فيصل، ابو فيصل جينا كلمة الحق يا ابوي، انت ما عريته، انت اللي يا مدعوم الربع اول زيه، مرة اللي جايب اشوف لك المساحة رونالدو، جايب صفراء، لك يا اخي، اكس انت كله من اصفر. الخليج، انت انت كيف تبي تحقق وينها من بالنصر بطولات انت؟ طردوا؟ بنظريات يا كذا؟ يا انت كيف موسوس. تحقق بطولات؟ انت تراك امس انت مهزوم، انت مهزوم امس، دقيقة امس انت دقيقة شفت مهزوم رجع، ترى، شفت يا ابو امس فيصل؟ انت دقيقة دقيقة دقيقة. انت دقيقة، هذا اللي ده اول شيء، هذا انت اللي يتكلم اي من هو؟ ميوت. انت ترقد من اللي وتصحي، يتكلم؟ ترقد تصحي على النصر. من هو اللي اليوم يتكلم ابو لاعب فيصل؟ الهلال ايش دخل النصر يا اخي؟ ابو هذا فيصل من هو اللي يتكلم؟ الهلال المتخفي ذا عبد الله الطويرقي. تراك فضحت الشبابيين، اعلامي مو طالع وصديق عندي على المايك، البلطان والله مو وما طالع. ادري ايش اخر شيء. كل سواليفك عن النصر يا اخي. انا اصبر يرسلون اصبر لي اصبر. شبابية يقولون نزل الطاقية ذا، نزله. عبد الله الطويرقي. إيه انت إيش سويت؟ مالك شغل، انا تعبان مريض من زمان، مالك شغل فيني. اليوم مو الهلال ايش عندي على سوى؟ المايك والله. الهلال ايش سوى اليوم؟ نادي بامكانيات يا ولد، اقسم بالله العظيم امكانيات بسيطة جدا. وش اسم الجناح حقهم يا ركان؟ انا كان بس ذاك شو اسمه، من اسمه قسما بالله العظيم تدري ان فريق ذا رايحين فيها. شو اسمه هو؟ برجع كل رقم شوف 7 شو يا اسمه؟ الربع متى تنعاد المباراة؟ بالله يا عيال شو اسم رقم المباراة متى ما 7؟ ادري تنعاد؟ اتوقع. شو اسمه رقم ما 7؟ شفتها. إيه، ما شفت نسيت الشوط اعوذ الاول، انا بالله. بستمتع فيها لحظة لحظة يا الحين. اخي ليش تكتمني يا ابو ابى فيصل؟ ابو استمتع فيصل فيها ليش لحظة والله تكتمني يا لحظة. اخي؟ ليش يا ابو فيصل؟ شفتها دقيقة دقيقة. شو اسم يا ابو رقم 7؟ ما ابو ادري مبارك عندهم. بيحذفونها، الحق عليها يا اذا ابو حد سعد، ابو مسجلها، سعد للابد. وش اسم رقم 7 حق الخليج؟ ترى يمكن يحذفونها. شو اسمه؟ اللي سجل الثالث. إيه رقم 7. ما ادري اللي سجل الثالث، انا حافظ لا خالد، الارقام. لا لا لا، خالد مو ناري. من اسمه ناري خالد ناري، ناري. طرف يمين، طرف يمين حق خالد ناري ناري. ناري ناري الموت يا ناري. فك جابها هناك عند لودي. لودي يا اللي طبلوا له ذا. يا لحظة ولد لحظة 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 منصف. لحظة. يا الربع ابو اللي جاء ولد ابو يسميه خليج. ابو فيصل، اه لحظة لحظة. ايش صاير؟ ايش فيه؟ فهد محياوي جاء مستانس. فهد محياوي دقيقة. هلالي هلالي تسمعونينه؟ وين؟ عطني وش فيه؟ بالله يسوي لي انعاش يا مشاري تكفى. يخرب بيتك يا ابو فيصل، قوية. سهل التنفس يا مشاري اذا ما في. خليجنا واحد وشعبنا واحد، خليجنا واحد وشعبنا واحد، يعيش يعيش فليعيش. الله أكبر يا خليجنا، الله أكبر، الله أكبر يا خليجنا. ألف مبروك، تكبير. ألف مبروك للشعب السعودي فوز نادي الخليج اليوم، وفرحة اتوقع عامة انا فرق تعم الشرقية المملكة. بتسويها الاسبوع هذا يا عيال، بكره الفتح وباذن يمكن يسويها الله مع يا الاتحاد. حمدتو يكملها كبير جده بكره وتهج اسكت فيه. اسكت يا ابو فيصل، ان شاء الله يفوز. ابو فيصل تبي الفتح ولا كبير كبير جده يا رب جده ان بكره؟ شاء الله يكملها تهج ويخسر. فيه بكره. تكفى كبير جده، يا اخسر. جماعة فرحانين دحين، تكفى خلونا والله في الهلال. الفدا، تكفى. اللي بكره حقين بكره، خلونا في الهلال اصبروا دحين. يا كذا كذا، بكره لا تفشلونا. فايزين تكفون فايزين باذن الله، فايزين باذن الله. والله مقاوم. ما خس من قديد الا عسفان خلى فايزين اي والله عاد انت العظيم. يا اخي الدنيا ذي عجايب. الاهلي هو حول هو الله. الوحيد اللي فايز. بس اتمنى، لو نفس لا لا، اتمنى اللي قال ما خص من قديد الا عسفان يعتذر. انا مساحتي ما احب اسقط على، ما اهلاوي احب اسقط على كيرات. اهلاوي. انا بس بسقط اليوم، ما حد يسقط غيري، لاني انا انا بنسجن، ما حد ينسجن غيري، فانا اللي بسقط. ومساء اوكي، ومساء اتفقنا. ومساء. اعتذر لو سمحت. حمدته. ابو مية الف. حاتم. وانا ما. حاتم اعتذر وبعدين نبي ناخذ المحياوي. اعتذر، هذا مثل ما في شيء. اعتذر ابو ما هو ابراهيم زين، ما كل عام وانت ينضرب الامثلة بخير يا ابو بالاندية ابراهيم. هذا الكبيرة. مثل يا ابن حلال، الاندية هذا. الكبيرة، ابو النصر، مبارك، الهلال، الاتحاد، الاهلي، الشباب، ما ينضرب بالامثال هذه. ابو مبارك، مساكم الله نحترم بالخير. الاندية كل عام يا وانت عيال ونقدرها. يا عيال بخير. ترى، يا عيال ترى خسارة الاتحاد عاد عيدك تقربنا. ابو بهية. هلا فهد محياوي بعيد عن موضوع تكفى. الكورة، فهد بعيد فهد عن موضوع فهد الكورة. فهد، لا لا دقيقة ابو تبي فيصل احنا ب... مبسوطين بالهلال، بس سيب دقيقة، الاتحاد ابو عندي فيصل، كلمتين بس اللي سيب عبيد. الاتحاد، خلي كلمتين لك ابو خلاص فيصل. حمدته اهدى. فهد محياوي تسمعني؟ هلا هلا ابو مبارك، ابو مبارك، ابو فيصل، السلام عليكم. حياك الله فهد. عليكم السلام ورحمة الله انا وبركاته. عارف انك ودك اتقدم نصيحة تنبسط فهد، باسمي بالمباراة. فهد، وباسم ابنصحك ارفع نصيحة، اسمايات التهاني للهوست ابنصحك قبل ابو تقدم. دبروا اسلم لكم اسلم. محامي في 3 نقاط تبي تنسحب من الان. دبر لكم محامي، نصيحة. في بلنتيين بكره ما حتنحسب، الله يستر. عموما مبروك يا ابو مبارك، العالم مبسوط اليوم، ايش السالفة؟ عيد، الكل مبسوط ما ما شاء تدري الله، العيد الله بكره يديمها يا رب. عيد. قسم بالله، السيتي كل عام السيتي وانت بخير يا يلعب 4. حبيبي. قسم وانت بالله يا بخير ان عيال شاء الله يا العالم ابو. كله مبسوط يا عيال، اقسم بالله، ها مو يعني بس جمهور حتى النصر سبحان حتى والله. الله الكل مبسوط ابو ومستانس، الله ابو يديمها ان سعد، شاء الله. مساك الله بالخير. يا الا انا عيال ماني بس مبسوط دقيقة الصدق يا عيال. دقيقة، ابو يا ولد مبارك، تبون نسولف ولا نط طيب العام طيب طيب، ابو العام انديتكم؟ بهية ابو بهية اضربنا العام يا عبيد، تاريخ. عبيد خلي اضربنا. دقيقة، اضربنا يا اسمع قبل اسمع عبيد. سنتين، قبل سنتين يا شباب، 22 11 تاريخ إيه؟ الفوز على الأرجنتين، واليوم 23 11 برضو التاريخ بالنسبة لي مميز. الله. الله يديم الأفراح إن هو شاء الله. شهر 11 يا مشاري سبحان الله افضل وكله مميز. سبحان السبيس، الله العالم كله مبسوطة، ما أدري شو السر. مشاري افضل السبيس. المثل اللي قبل شوي يا ابو مبارك، هذه مناطق قبل لا تدخل مكة ب100 كيلو، قديد وعسفان. في ناس بالخاص يرسلون لي يقولون خلى الرجال يحترم نفسه لا نرد عليه. من هو هذا هلاوي؟ للتنويه. ايه. هو يعني قال، كلم هو ابو انا سعد ماني فاضي لك، يمسك خوياه. ابو انا سعد ماني ترى فاضي لك كبش بهالسوالف. الناس فرحانة توزع عيديات وتسولف لي هذا السوالف الرجال هذه. زعلان، عد اعطيت احد متكلم اعطيت عن بهي نفاق. عيديه ولا لا؟ يا عطى بعدين عيديه. العبيد عطى عيدية. بعدين ابو سعد اضبط خوياك، ابو سعد انت الكبير فيهم، انا الكبير الله. تدري يا ابو فيصل، اخر هزيمة للهلال بدوري روشن 2022 23 الجولة 28 امام العدالة يوم صحيح، الاتحاد يتوج. ايام الشيباني كانوا يا يرقصون ولد عبد الله قبل سنة تذكرهم؟ و6 شهور تذكر بالضبط. الشيباني اللي طلع لهم مقطع اثنين الزحتين؟ هذه المباراة ذي يا ولد الهلال ما والله عقب العظيم الشيبان خسارة. يا ولد سنة ونص ما انهزم بالدوري. يا ولد والله يا ما في الربع يا الربع يا ما الربع. في، الحمد لله ان سلسلة النادي الاهلي ما انكسرت، الحمد لله. يعني هذه هيا من خذ بس لك، هيا خذ والله لك، انتم بيض. هيا كم خذ لك، سلسلتكم؟ هيا كم؟ خذ لك. 51 مباراة يا ابو سعد. 51 ميزانية يا رجل، ميزانيتي 50 ريال بالله الله ابو يرحمه. سعد ما انكسرت سلسلتكم؟ لا، 51 ما يا انكسرت رجل بالدوري. لو والهلال كم؟ 47 فرق، هذا رقم حيصمد سنين يا ابو فيصل، وميزانيه في فرق. والله انا والله عندكم يا ابو انجازات يا مبارك، الاهلي. ابو فيصل، ميزانيتي 50 ريال غيري 50 مليار يا ابو مبارك، في فرق يا ابو ايوه مبارك، ما ايوه تقارن، ما تقارن يا ابو مبارك. قسما بالله. يا الربع اقول علم ابو اخوانك فيصل، ترى الطوادي سلسلة الاهلي يقولوا لها امرسها. اللي يظهروا يوجعوا ترونهم خلوج. شو يسوي عندهم لك؟ ثلاثة خلوج. داخل لك على طب شعبي هنا رسالة. يا مشاري، شوف عيال عمك لحظة لحظة، الممكنين. رسالة الفارس عوض، اشوفك تعلق مباراة غير الهلال ترى نفصلك من هالسالفه هذه كلها. من اليوم رايح مباراتك للهلال، الطائي، شبليه، ضمك، اي مباراة الهلال علقها انت. انت معلق الهلال الاول. لا حد لو يجي واحد يقول بعلق ما راح نشوف نسحب مباراة احنا. نقفل عليها المايك. ايه، قفل عليه المايك، نحط mute. ايش فيها يا عيال عمي؟ عيال عمك ما هم صاحيين، داخلين هنا يقول انا ظهري يعورني، والثاني يقول انا تعبان، ايش فيهم مشاري؟ مبسوطين، اقسم بالله اني طحت على يدي توجعني الى الان، اقسم بالله. تبي اسالك والله بالله طحت على يدي، شكلها طايح على ظهره بعد. والله طايح مشاري على تدري يدي، اني من يدي توجعني من الساعة، الحين اقسم بالله. مشاري تدري اني من الساعة 7 الصبح والله ما نمت، قسم يا بالله هاد ما طار حد راح النوم ينام ورب اليوم، الكعبة. اليوم الى والله 5 طار الفجر النوم، الاخراج. شوف الاسم، شوفني طلعت باخذ لي شاي، ابي مخمخ نبي الليلة على العالم الهلال. تتكلم تفضفض وشوي من من هي من ترى الكلام ابو تبي سعد ترى تقوله. ما ابو دقيقة مشاري، مشاري ترى مشاري محياوي ما تكلم. دقيقة ابو فيصل، فوق انا حطيت سحب. 500 ريال بمناسبة فوز الخليج كبير الشرقية والله على الهلال. سحب الليلة عيد، والله عيد. كفو والله. انا ومشاري عطنا على كل واحد 50 ريال. ابشر والله، سام ابشر يا والله، ابو 100 ابو ما هي ابو 100. سعد، بيض الله وجهك. سام يا فهد. يقول انا حزين على ابو سعد، وين فهد الحياوي؟ عيال من اللي منشن فارس هلا عوض، ابو هلا ابو فيصل فيصل، ولا اسمعك مشاري؟ اسمعك. سام من اللي بالله منشن فارس عوض اليوم؟ تتابع ابو المباراة يا فيصل، ابو فهد؟ فيصل. دقيقة ابو عروب، خليفة ابو يا فيصل. علك هنا حال بسولف ورده. مع الرجال، انتم ناخذكم واحد واحد. اسلم اهدوا. اسلم فيصل، ما اسمعك والله. تابعت المباراة؟ لا والله كنت اتابع اليوفي وميلان. كم انتهت اليوفي؟ اصفار. مباراة تجيب النوم. السيتي يما حط مع الهلال 4 السيتي. اي شفته برضه السيتي. السيتي انهزم. اكلها 4. ايه 4-0، خبرها 4-0. 4-0. ايه فرق من الاموال ضده. يا ابو فيصل. بس دقيقة ضد دقيقة ابو توتنهام. فيصل، في مواضيع مهمة دقيقة والله، وش مواضيع هي؟ المفروض انها ما تمر. اللي هي اولا اليوم الهلاليين موضوع علي البليهي، انا اشوف الهلاليين يهاجمون البليهي، ليش اليوم؟ وينكم الايام اللي فاتت؟ كان الجمهور يتكلم يقول البليهي فيه والبليهي فيه. اليوم انا ادخل التايم الحين يا ابو فيصل. ينتقدون، بدأوا شوف ينتقدون. شيء ما هو طبيعي، غريب. الفترة اللي فاتت كان بليهي ما يوصل كلام ولا لا انتقادات يمس. إيه لا يمس. كالعادة. إيه البليهي، سالم الدوسري، اي لاعب لودي، اللي رجليه ابو كلها على فيصل طاري يسار. سؤال سالم، سؤال. الحمد لله على السلامة والله ابو يا سعد كابتن سؤال، سالم مساء والله. الخير يا حبيبي. مشعل الصبياني ما خلوا ولا بقوا فيه، وانه تسبب. انا توقعت والله يا سالم الدوسري بيغيب يعني 5 شهور 6 شهور، يعني شفت ردات الفعل تجاه لاعب، يعني احنا نتمنى له ان شاء الله مستقبل باهر في الرياضة السعودية، ونعشم عليه لاعب سعودي مميز زي مشعل الصبياني. ما بقوا فيه ولا خلوا فيه، يعني كان في هجمة شرسة على اللاعب. شفنا اليوم سالم الدوسري وكان يعني ما صار له شيء يعني. فصراحة إعلام الهلال لو بغى يشيطن يشيطن. طيب أبو سعد، وهذه أول مرة تشوفها تحصل كذا أنت ولا متكررة؟ لا، إعلام الهلال على مر العصور لو بغى يشيطن لك لاعب لا، أو بس يخليه. أقصد مع سالم الدوسري هي أول مرة تشوف التضليل هذا شلون أول والإصابات. مرة كيف؟ أول مرة كيف؟ يعني نذكر سالم إصابته يوم يجي المعسكر المنتخب بعكاز ويلعب بعدها ب3 أيام مع الهلال. نذكر سالم. إيه لا، الأفلام هذه والأكشن والدراما، يعني أنا ما أشوف إلا في النادي ذا. يعني أنا والله، أنا بالنسبة لي، سالم الدوسري توقعت غيابه فترة طويلة، تفاجأت اليوم أساسي، يعني حتى ما هو بدكة يعني. سالم هو اللاعب الوحيد اللي يا قال عيال عندي معلش يا دقيقة أبو أبو فيصل، سعد، لا، لا، بوضح لك. ترى يا أبو أقول سعد، اشكروا مطعم الخليج سالم اللي الدوسري. خلالكم طال عمركم دقيقة أبو تشوفون حاتم. وجبة دسمة. دقيقة أبو حاتم، سالم الدوسري معلومة للتاريخ، هذا اللاعب الوحيد اللي بالعالم يرجع بنص، يعني التوقع الغياب حقه فترة التوقف. سالم الدوسري بس ما فقط. كمل نص أبو فيصل. ما كمل أبو حتى خليفة، اللحظة. أبو خليفة دقيقة، أنت ذاكرتك أمس أبو حساب خليفة، أنت ناديهم ذاكرتك مغادر قوية. دخولهم ثواني التمارين، بسألك. صح؟ مو بأمس، ما أدري قبل أمس ناديهم مغادر دخول سالم بالتمارين، كيف تجهز لياقيا وكيف ما أدري، تجهز؟ أصلا ما أتابع تمارينهم. اسمع بس أبو خليفة، ذكرني أحد المعلقين ما بقول اسمه توقف قبل فترة يوم قال هذوليك، ذكر فيها الشرقية، قال فصل الشتاء. قال فصل الشتاء صح؟ صحيح. شوف سبحان الله كيف الله انتصر له يوم انهم لعبوا في فصل الشتاء في الشرقية، جاب الله سبحانه، الحق له. من راكان من قوتهم انه هذا المعلق ذا استبعدوه، وعشان يعني حتى هو ما طرى اسم وما قال اسم، بينما تخيل هذوليك. لاعب سعودي، ترى سواها اليوم فارس عوض، انا طلبته اليوم وش؟ وصراحة فارس عوض ما قصر اليوم. راكان، تذكر وترى هو سبب الخسارة. المعلق اللي قال عن لاعب كافر، على لاعب سعودي مسلم، عمك وعم الكل وعم مدري مين، ولا وقفوه ولا طروه ولا جابوه ولا، بينما ذاك المعلق يا رجل على النية، شفت على النية يا راكان، دخلوا في نيته. إي والله عني. دخلوا في نيته وقالوا أنت تقصدنا، يعني حتى ذاك ما سلم. لا أصلا على فكرة ترى ما صارت مطالبات بإيقافه، توقف بدون مطالبات. إذا تذكرون ما كانوا يطالبون أبدا، بعد ما توقف جت المقاطع انه مقصود، يقصدهم ولا ما حد طلب اصلا انه يا يتوقف. رجل اللي قال عم الكل وعمك يا صامبي وعمك لا لا وتاج والله، شوف، انا راسك. ما احب ادخل في لا، بس موضوع انا اني اقول حتى لك برضو. هذاك المعلق قال تغريدة او غرد بتغريده، ترى هاجموا كل صادق ابو. ترى هاجموا كل الشارع الرياضي يا ابو فيصل، هاجموا كل الشارع الرياضي. تتوقعون الخليج يصمل بدوري روشن الموسم هذا ولا ينزل الدرجة اولى يا لوي؟ الحمد لله، الله يستر عليه. احنا ما عاد نبي منها، احنا دارين وش مغزاك، بس الله يستر عليه بعد اللي سواه اليوم، بيض له وجهه، ما راح ينسى في الذاكرة.